Bonjour, je suis Kamel Prêt. C'est notre 9e vidéo et la dernière في le premier chapitre, transfert de chaleur. حنا قرينا déjà la conduction, قرينا la convection وشفنا les cas ديال المور simple و ديال المور composé. Donc حنشوفوا troisième cas ديال la convection اللي هو تاع tube cylindrique. Le voici هذا tube cylindrique كما درنا في la conduction. انا رسمت لكم هنا شويه كبير بون تشوفوا واش هاد لي ديتاي يبهدلوا غاينا. المهم حنا عندنا هاد لو تيوب سيلندريك جا مكون تيو كبير داخلو حتى تيو صغير، ماشي غير شغل كبير وصغير، ساكل كبير ساكل صغير. الساكل الصغير عنده فغيون ار وهذا ثاني عنده فغيون ار 2. هنا داخل الساكل الصغير هذا تيوب الصغير كاينه فلويد سخون او يمشي سخون عنده تمبيراتور تي سي. ومن بعد سما هاد لا باروا ديال لو تيوب ماشي باش كيتبان لكم نورمالمون يتبان هادو درت لهم اون بوانتي هايدي. المهم هاد لا باروا ديال تيو اللي راهو لداخل عندها تمبيراتور تي 1. ومن بعد عندنا لا باروا ديال لا باروا اكستيريور معناتها تاع التيوب هذا الكبير عندها تمبيراتور تي 2. وعندنا نوتر فلويد البرا الى تمبيراتور تي اف، هذا نقولو فروا وهذا شو. دونك حنا حيصير لنا un premier transfert entre le fluide qui est داخل, fluide intérieur, et la paroi intérieure. Et entre le fluide intérieur, et entre la paroi intérieure et la paroi extérieure, et entre la paroi extérieure et le fluide extérieur. Donc, on a notre transfert entre T et T1, le premier transfert, T1, T2, deuxième transfert, T2, TF, troisième transfert. Donc, on a 3 transferts. So, we have 3 R. On a 3 R. درش عليا بزاف. المهم حنا دركا واش نديرو؟ عرفنا بلي عندنا 3 ترانسفير و 3 ار. دونك لي ار ديالنا نشوفوا شكون فيهم بار كونفيكسيون و شكون بار كوندكسيون. نبداو. عندنا entre le fluide intérieur و لا باروا intérieure. هاد لو فلويد راه يمشي او موفمون وهادي راهي حابسه كوم سي كاين موفمون واحد. دونك كوم سي كاين موفمون واحد دونك راهي par convection. La première est une convection. Donc, le deuxième. Entre la paroi intérieure et la paroi extérieure, il y a des parois yabsa. Ou des tani yabsa. Donc, on n'a pas de mouvement. Quel est le repos? Jamad ou jamad? Je ne sais pas, je vais vous dire. المهم quand il y a un mouvement, donc on a هنا في الأردور هنا في conduction. And finally, the last one, entre T2, la paroi extérieure, et le fluide extérieur, maintenant entre T2 et TF, le fluide هذا au mouvement. Comme c'est qu'il y a un mouvement entre les deux, donc R3 حتكون par convection. احنا درنا déjà la conduction. Le cas ديال السيلندر R ديالو حتكون هكذا. هذه la loi ديال R في un cylindre de cas de conduction اللي قريناها déjà. Donc حنقراو في la loi de convection كيفاش حتكون السيلندر ديالنا. حيكون هكذا. الار هذا يتحفظ جور كيما حفظنا حنا الار ديال الكا دو كوندكسيون اي كونفيكسيون في المور زيدو نحفظوه في السيلندر. هكا حيكون في الكوندكسيون ln r2 sur r1 de pkr. الار 2 هي لو ريون ديال هذا السيركل اللي برا والار 1 الريون تاع السيركل اللي داخل. لو ال هاد لا لونغور ديال لو تيوب سيلندريك ديالنا 2 بي بينين والكا سي تاع كونستون يمدوه لنا. هنا ال H constant 2P بينين ال A la longueur ال R1 هي تاع السيركل اللي داخل و R2 السيركل اللي برا. هذا واش عندنا في الار اللي نحفظوهم. عندنا غير 2 R في لو كا سيلندريك سوا كي يكون بار كونفيكسيون ولا سوا كي يكون بار كوندكسيون. حنا لو بوت ديالنا نحسبوا لو كيو بوين الفلو. لا لوا هادي دلتا تي sur la somme des R تبعنا وين نروح. بون حنا دوكا الكيو واش قلنا دلتا تي هي هادو اللي يجو من لي كوتي تي سي موان تي اف. نخيلو الكبيره ناقص الصغيره كوم سي اون با دو فالور نديرو باك تي سي موان تي اف sur la somme des R. حنا هنايا on a 3 R. عندنا لو بروميي R ديالنا قلنا entre TC et T1. هنا راهي تصرا بار رانا داخل السيلندر دونك نديرو في بالنا لي دو لوا تاع السيلندر كونفيكسيون ولا كوندكسيون. كون سي هنا كاين موفمون دونك رانا في كونفيكسيون
وشنو هي لا لوا ديالنا كي تكون كونفيكسيون هي 1 sur h راني كتبتها هنا هي 1 sur h de pk de plr. La voici. Donc نروحو لو deuxième transfert entre T1 et T2 ديرو في بالنا لي دو لوا ديال السيلندر كونفيكسيون كوندكسيون. حنا دوك كونسيسون او repos دونك نديرو تاع لا conduction اللي هي ln R1 sur R2 sur 2pKL. La voici. Et enfin on a la dernière, c'est entre T2 et TF بين هادي وهادي. Comme si هذا il est un fluide froid, le fluide froid extérieur il est au mouvement, donc هنا حيكون كاين mouvement, donc c'est la convection. Comme la première, c'est que هنا نكتبو 1 sur H2 fois 2PL R2. Et هذه هي le Q point ديالنا في le cas d'un cylindre qui تكون عندنا une convection. داك كان remarquéتو هنا ما كاينش غير convection, كاين convection et conduction. سي كو باسكو جوغ في الويد بيناتهم لازم يكون كاين جسم صلب حنديروا له اون كوندكسيون. سينو هذا واش عندنا حنا كامل في لو بروميير شابيتر دو ترانسفير دو شالور. لو شابيتر 2 مازال ما بديت نقراه يعني سيريوزمون مي ضربت عليه طله شفت بلي فيه بزاف حفاظه لا بلوبار حفاظه مي فيه فهمه بيان سور باسكو الفهمه هي الصح. حندير لكم فيه ابيبري اونتر environ 6 7 8 vidéos هكاك و نسي نديرهم لكم le plus tôt possible. Merci et bon courage.